قل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطى لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في ناموس الرب إرادته يلهجوا نهارا وليلا فيكون كالشجرة المغروسة على مجاري المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتثر وكل ما يصنعه ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع صدقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبان. هللويا. لماذا ارتجت الأمم وتفكرت الشعوب بالباطل؟ قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحه قائلين لنقطع أغلالهما ولنطرح عنا نيرهما. الساكن في السماوات يضحك بهم والرب يستهزئ بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبرجزه يرجفهم. أنا أقمته ملكا على صهيون جبلي قدسي لأكرز بأمر الرب. الرب قال لي أنت ابني وأنا اليوم ولدتك. اسألني فأعطيك الأمم ميراثك وسلطانك في أقطار الأرض لترعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تسحقهم. فالآن أيها الملوك افهموا تأدبوا يا جميع قضاة الأرض اعبدوا الرب بخشية وهللوا له برعدة. الزموا الأدب لئلا يغضب الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يضطكد غضبه بسرعة. طوبى لجميع المتكلين عليه. هللويا. يا رب لماذا قصر
ترى الذين يحزنونني كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ناصري مجدي ورافع رأسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسه أنا اتقعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي قم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا أسنان الخطى سحقتها للرب الخلاص على شعبه بركته استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني ترأف علي يا رب واسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسقل قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب أعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب كثيرون يقولون من يرينا الخيرات قد أضاء علينا نور وجهك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم فبالسلام أضطجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء أنصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغداة تسمع صوتي وبالغداة أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الاسم
ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف موسى أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعلي الاسم وتهلك كل الناطقين بالكذب، رجل الدماء والغاش يرزي له الرام. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأن ليس في أفواههم صدق، باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب. وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم، ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت بركت الصديق يا رب، كما بترس المسرة كللتنا. بغضبك ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت، ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكرك، ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي وعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الاسم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم
بالخزي سريعا جدا. اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظام جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والرضعان. هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال أصابعك، القمر والنجوم أنت أسستها، من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته، كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها. خلصني يا رب فإن البار قد فنى، وقد قلت الأمانة من بني البشر. تكلم كل واحد مع قريبي بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا. يستاصل الرب جميع الشفاه الغاشة، واللسان الناطق بالعزائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم، يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف. وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الظهر، المنافقون حولنا يمشون. مثل ارتفاعك أكثرت أعمار بني البشر. الليلو
رب تنساني إلى الانقضاء، حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المنشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنير عيني لئلا أنام نوم الموت، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. مسكنك ومن يحل في جبل قدس، السالك بالعيب في الطريق، الفاعل البر والمتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرذول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. هللويا. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي، أظهر عجائب لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته، كسرات أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب ونصيب ميراثي وكاسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي، حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن ميراثي لثابت لي،
أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني. كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. السماوات تحدث بمجد الله، والفلك يخبر بعمال يديه. يوم إلى يوم يبدي قولان، وليل إلى ليل يظهر علمان. لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم، في كل الأرض خرج منطقهم، وإلى أقصى مسكونة بلغت أقوالهم. جعل في الشمس مظلته، وهي مثل العريس الخارج من خدره. يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه، من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال. فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد. خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا، شهوات قلبه مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد. عبداك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني، ومن الغرباء احفظ عبدك حتى لا يتسلطون علي. حينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطية عظيمة، وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في
كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي، إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت، فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي. ابعدوا عني جميعا الذين يصنعون الاسم باطلا، اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي. وإياك انتظرت النار كله، اذكر يا رب رأفتك ومراحمك لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظي عهده، وشهاداته من أجل اسمك يا رب. اغفر لي خطيئتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها؟ نفسه في الخيرات تثبت، ونسله يارث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يجتذب من الفخار رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كسرت، أخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد كسروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائده. هللويا.
نصوري وخلاصي ممن أخاف. الرب حصن حياتي ممن أجزع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي. مضايقي وأعدائي عصروا وساقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمتي في يوم شدتي، سترني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني. والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل. أسبح وأرتل للرب، استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضبك عبدك. كن لي معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقا واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقيا، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلما، وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك
أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم، بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبظل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك، ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله، ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقك، وفي جميع الأمم خلاصا، فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم. أيتها الأبواب الدهرية، فيدخل ملك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ الرب العزيز القدير، الرب القوي في الحروب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الدهرية، فيدخل مالك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ رب القوات، هذا هو مالك المجد. احكمني يا رب، فإني بدعتي سلكت، وعلى الرب توكلت، فلا أضعف. اختبرني يا رب وجربني، نقي قلبي وكليتي، لأن رحمتك أمام عيني، وقد ارتضيت بحقك، لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف ناموسا، لم أدخل. أبغضت مجمع الأشرار
ومع المنافقين لم أجلس. اغسل يدي بالنقاوة وأطوف بمسبحك يا رب لأسمع صوت تسبيحك وأنطق بجميع عجائبك. يا رب إني أحببت جمال بيتك وموضعي مسكن مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهما الإثم ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، انقذني وارحمني لأن رجلي وقفات في الاستقامة في الجماعات أباركك يا رب. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه وأسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه إله المجد أرعان. الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرض، الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون مثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفر، الرب يزلزل برية قادش. صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغابات، وفي هيكل المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الأبد. الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجبة. رتلوا للرب يا جميع قدسي واعترفوا لذكري قدسي، لأن سخطا في غضبه
وحياة في رضاه. في العشاء يحل البكاء، وفي الصباح السرور. أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الدهر. يا رب بمسرتك أعطيت جمالي قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا. إليك يا رب أصرخ، وإلى إلهي أتضرع أن يتو منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم. هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فرحمني، الرب صار لي عونا، حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا. لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. هللويا. أبارك الرب في كل حين وفي كل وقت، تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي، يسمع المدعاء ويفرحون. عظم الرب معي ولنرفعنا اسمه معا. طلبت إلى الرب فاستجاب لي، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا، ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب. طوبى للإنسان المتكل عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي، فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واتبعها. فإن عيني الرب على الصدقين، وأذنيه مصغيتان إلى طلبتهم،
واجور الرب ضد صانع الشر ليمحو من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحكي القلب، ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطى بشرهم، ومبغض الصديق يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده، ولا يندم جميع المتكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر، ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه، ويجعله في الأرض مغبوطا، ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سريري وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني، اشف نفسي، لأني قد أخطأت إليك يا رب. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويباد اسمه؟ الذي دخل ليراني كان يتكلم بالرياء، وقلبه يضمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي، وتشاوروا علي بالسوء، وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا ألا يعود الراكضا أن يقوم، حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به، الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني، وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني، وثبتني أمامك إلى الآباء. آمين.
احكم لي يا رب وانتقم لمظلمتي من امه غير باره ومن انسان ظالم وغاش. نجني لانك انت هو الهي وقوتي. لماذا اقصيتني ولماذا اسلك كئيبا من مضايقات عدوي؟ ارسل نورك وحقك فانهما يهديانني ويصعدانني الى جبلك المقدس والى مسكنك، فادخلوا الى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. اعترف لك بالكسار يا الله الهي. لماذا انت حزينه يا نفسي ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له خلاص وجهي هو إلهي. كلام صالح إني أخبر الملك بأفعالي. لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمالا من بني البشر وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الدهر. تقلل سيفك على فخذك أيها القوي. جلالك وجمالك استله وإنجاح وأمله من أجل الحق والدعة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك. نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار. الشعوب تحتك يسقطون كرسيك يا الله إلى دهر الدهور. قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك، لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم. من أجل هذا مسحك الله إليك بزيت البهجة أفضل من رفقائك المر والميعة والسليخة طيب ثيابك من قصور العاج التي أبهجت بنات الملوك في تكريمك. قامت الملكة عن يمينك مشتملة بثوب موشى بالذهب، مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي سمعك، وانسي شعبك وبيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين. وله تسجد بنات صورة بالهدايا
ويترجى وجه أغنياء شعب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملتان بأطراف موشات بالذهب مزينة بأشكال كثيرة تدخل إلى الملك عذارى في إسرها جميع قارباتها إليه يقدمنا يبلغنا بفرح وابتهاج يدخلنا إلى هيكل الملك ويكون لك أبناء عوضا عن أبائك تقيمهم رؤساء على سائر الأرض ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الدهر وإلى دهر ظهوري كلها ملجأنا وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته مجاري الأنهار تفرح مدينة الله لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها فلن تتزعزع يعين الله وجهها اضطربت الأمم وماجت الممالك أبدى صوته فتزلزلت الأرض الرب إله القوات معنا ناصرنا هو إله يعقوب هلموا فانظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض يسحق قيصهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار سابروا واعلموا إني أنا هو الله ارتفع بين الأمم وتعالى في الأرض الرب إله القوات معنا ناصرنا إله يعقوب صفقوا بأيديكم هللوا لله بصوت الابتهاج لأن الرب عال ومرهوب ملك كبير على كافة الأرض أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه
سعد الله بتهليل والرب بصوت البوق. رتلوا لإلهنا رتلوا رتلوا لملكنا رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمم. الله جلس على كرسي المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. اللهم باسمك خلصني، وبقوتك احكم لي. استمع يا الله صلاتي.